السلام عليكم، اهلا بكم على قناة زينة كروشيه على يوتيوب. نتمنى انكم تكونوا ان شاء الله بخير وعلى خير. واليوم ان شاء الله نشوفوا ثلاثية مباشرة على الثوب بنفس تقنية الراندا نفسها، يعني بلا حتى شي تغيير. تمهيدا ان شاء الله اننا غنخدموا واحد الموديل من موديلات ام عمران، عجبني بزاف، اللي غادي ان شاء الله نخدموه بالبديل الراندا، وفيه الثلاثية هذه داخله فيه. فهذه هي الخدمة البنات. انا حاولت تكون كما كتشوفوا، بغيت نركز لكم على حاجة واحدة، هي الضريبات في الثوب، تكون ضربه على الضربة في الثوب وما يكون حتى شي حاجة يعني ماشي هي هذيك، باش لان هذا النوع من الخدمة كما كتعرفوا ما تيكونش فيه ضريس، باش كتبقى الخدمة ديالنا نقية ومتوله. هادشي اللي كاين، ما تنساونيش من صالح دعائكم، وغنمشيو ان شاء الله نشوفوا طريقه تنفيذ العمل. هنا كما القاعدة طريف ديال الثوب، غادي نعاود ندخل في الثوب كيف ما القاعدة، بسم الله، وغادي نبدا نخدم. هنا هاد الطريقة هذه تقدروا تخدموا بها الثلاثية وتقدروا تخدموا بها الخماسيه كما تنخدموا بالراندا. عندي السلسلة الاولى سديت فيها، انا غنحسبها وحده، وهاد الثانية، وهاد الثالثة، ياك. غادي نجي نحاول ناخذ نفس القياس ديال الثوب تقريبا، هو هذا القطعة الثانية هذه ديال الثوب طبعا، وغادي نعاود ندخل في الثوب، ياك. هنايا كنجمعوا الضوفات لقدام، غالبا كاينه البياسه اللي كلها تطلع بالثلاثيه في الجنيبات ولا في كل شيء، تيبقى داكشي اختياري. واخا حنا هادشي راه شفناه بالنسبة للبنات اللي هما متبعين القناة، هادشي راه شفناه بالتفصيل الممل في الفيديوهات اللي سبقوا، داكشي علاش انا ما مركزاش بزاف عليه. واخا هنايا غادي نزيد الضربة الثانية اللي هي بحال الشكل ديال الارتفاع، باش الخدمة ديالي تكون ما يجينيش الوسط ديال الخدمة كبير وتجيني في الجناب طايحة. واخا وغادي نرجع وغادي نبدا نخدم في كل سلسلة غرزه حشو. هنايا غرزه حشو الاولى، ونرخف يدي، ماشي ضروري تكون يدي هكذاك مزيره ومكنزه، لا. السلسلة الثانية نخدم فيها غرزه حشو كذلك. كنتمنى تكون الصورة واضحة معليش. والغرزه رقم 3، فبالتالي انا عندي هنا 3 ديال الغراز حشو. واخا وغنمشي للجهة الثانية من الثوب، غادي نخدم فيها غريزة الاولى. نحاولوا تجينا الضربة على الضربة كما شفتوا في الشونتيو اللي خدمت. غادي بعدتها ولكن ما غاديش نحل باش ما نضيعوش الوقت. جوج ضريبات ويكونوا ضربه على الضربة باش تجينا الخدمة ديالنا نقية. جاني شوية شي حاجة ماشي هي هذيك في الصورة. واخا دائما تنتجاوزوا هذه، حيت هذه ماشي غرزه، الا خدمناها راه غيكون عندنا تزايد. هكا والغرزه الثانية والغرزه الثالثة. واخا منين 3 ديال الغرزات، ونعاود نضرب في الثوب. الثوب اللي بحال الجوهرة بحال دوك الثوبات الاخرين راه كتجي فيهم الضربة في الثوب سهل من هذا، حيت انا خدامه على هاد البوبلين هو اللي كنت خديت اخر مرة كنت فيها في الدار البيضاء، خديت منه الكثرة هو اللي تنخدم عليه. ان شاء الله من بعد غادي نبدلو، ناخذ شي تويب اخر يكون رطب. واخا حنا دابا غادي نبداو نخدمو الثلاثية ديالنا بنفس التقنية ديال الراندا، نفس الطريقة، ياك. غادي نجي لهنا، اول غرزه عندي غنخدم فيها غرزه، الغرزه الثانية غنخدم فيها غرزه، وغنخلي الغرزه الثالثة. واخا نخلي الغرزه الثالثة وغادي نطلع بواحد 2 3 4 ديال السلسلات، مرتاحين ما هما مزيرين ما هما مرخوفين. وغادي ناخذ غنشد هذا القياس هذا في الثوب، ياك. تاكدوا غير تبقاو ديما تشدوا نفس القياس في الثوب. ونضرب الضريبة ديالي هنا، نعاود الضريبة الثانية اللي هي ارتفاع، وندور العمل ياك، وندخل في الوسط هنايا في الفراغ هنا في الخويه، ندخل وناخذ غرزه حشو ياك، ونحسب 1 2 3 4 ديال السلسلات ياك، ونجي للغرزه اللي قدامي هنايا. من بعد ملي غنطلعوا بالخدمة غادي تكون الامور لكم واضحة اكثر، حيت هاد البديه هادي هاد ثلاثة الغرز هادي باش بدينا تتكون شوية القضية شوية ماشي هي هذيك، ما مفهوماش بزاف. الغرزه ها نتوما الغرزه اللي عندي هنا غادي نخدم فيها غرزه حشو ياك، وغادي نجي غادي نضرب الضربة ديالي في الارض. غنعاودو الضريبة الثانية اللي قلنا هي ارتفاع، ندور العمل، غادي نخدم في نفس الضربة اللي خدمت فيها قبيلة غرزه حشو. وهذا الشيء غير دابا، ما ملي غادي نطلع بالخدمة ما غتبقاش هاد القضية هادي، غير حيت بديت بثلاثة 1 2 3 4 ديال السلسلات. غنجي عاود الخويه هنايا، هانتوما بين السلاسل بجوج هاد الفراغ هذا هنا غنخدم فيه غرزه حشو، ونخدم غرزه حشو في غرزه الحشو اللي خدمت قبيلة، فبالتالي ها هما جوج الغرز حشو، وغادي نضرب في الارض. وكتبقى هاد الفراغ هذا، ولكن راه ماشي غرزه غير حيتاش غرز الكروشي كبار. واخا الغرزه الثانية اللي هي ارتفاع، وندور العمل ديالي، وغادي نجي غنعاود نخدم ها وحده. حسبوا الغرز ديالكم، ثلاثية معناه 3 ديال الغرز و3 ديال الخيوط، ها جوج الغرز. الغرزه الثانية فين غنخدمها؟ غنخدمها في هاد الخويه هادي، عاود في الفراغ عاوتاني بين سلسلة وسلسلة. وهاد الغرز اللي تنضرب هما اللي تيعطيوني هاد الفرق بين السلسلة ديالي كتكون باينة ومحلوله. صافي دابا راه سالينا ياك. غادي نعاود نخدم 1 2 3، معليش 3 4 ديال السلسلات. صافي، وغاو نفس الحاجة غادي نعاود ناخذ نشد نفس القياس في الثوب. ها هو، حاولي تشدي نفس القياس في الثوب. كنتي مبتدئة تقدري ديري نقيطات، تعبري بالسنتيم وديري نقيطات، ما فيها باس حتى تولفي يدك الخدمة. صافي، نخدموا الغرزه الثانية اللي هي ارتفاع، ونرجع ندور العمل ديالي. نفس الحاجة غنعاودها، غادي نجي لهنا الخويه هنا الفراغ ها هو، غادي نخدم فيه غرزه، ونخدم 1 2 3 4 ديال السلسلات، ونتجاوز اول غرزه ها هي نتجاوزها، والغرزه الثانية نخدم فيها غرزه حشو، والغرزه الثانية نخدم فيها غرزه حشو. واخا، ونجي للفراغ او عفوا للثوب ونخدم فيه غرزه، والغرزه الثانية اللي قلنا غادي تكون ارتفاع، ندور العمل ديالي. نفس الحاجة تتكرر، يعني راه ما كاينش شي حاجة كثيرة اللي تشرح، فبالتالي المفروض ان الفيديو ما غاديش يكون ان شاء الله طويل. غادي نجي للغرزه اللي قدامي، كانوا عندي جوج غرز، دابا انا خدمت وحده، والثانية هي هذه غادي نخليها، وغادي نمشي مباشرة نخدم 1 2 3 4 ديال السلسلات، ونجي للفراغ عاود بين سلسلة وسلسلة ها هما، ونخدم فيه غرزه حشو، ونمشي للغرزه اللي عندي نخدم فيها غرزه حشو، وبالتالي عندي جوج ديال الغرز حشو. نضرب في الثوب اولا في الارض، والضريبه الثانية في الثوب، ارتفاع. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. معليش، الضريبة الثانية ارتفاع، ندور العمل. واخا هنا غادي نخدم في الغرزه الاولى غرزه، ها هي، ها واحد، ها هي، ديما هادي ما تحسبوهاش. ها هي الغرزه الاولى، ها هي الغرزه الثانية، ها هي الغرزه الثالثة. دائما ملي تيكون عندي ثلاثة ديال الغرز، ها حنا ملي تيكون عندي ثلاثة الغرز صافي راه سديت وغادي نمشي للجهة الثانية. واش فهمتوني؟ ها نتوما الخدمة ديالنا كيفاش ماشية، شفتوها؟ غادي نعاود نحسب 1 2 3 4 ديال السلاسل. غنعاود نشد نفس القياس في الثوب، نحاول ديما نشد نفس القياس في الثوب، معليش. الضريبة الثانية اللي هي ارتفاع، وندور نفس الحاجة. غندخل في الفراغ ونخدم السلسلة الاولى، عفوا الغرزه الاولى، 1 2 3، باقي ما تسداتش، الثالثة هي هذه، 3 السلاسل، وهذه هي السلسلة رقم 4. غادي نتجاوز السلسلة ها هي ونمشي السلسلة الثانية، عفوا نخدم فيها غرزه حاشو، ونخدم غرزه حاشو اللي من بعدها، يعني جوج الغرز حاشو. كما كيتزادوا كنزيد وحده بوحده بوحده، كنبقى نقص وحده بوحده، وكيجيني هاد البليصه هادي مثلثة. شفتوا؟ غنخدم في الثوب غرزه ودغيا تطلع البنات. يعني البارح هذاك شوية الشونتيو اللي هذا سويعه كنت جالسة فيها، خدمت داك الشويه كيك اللي درنا به، اللي درت به الصورة اللي وريت لكم في الاول الفيديو باش نربح الوقت. ياك غادي نمشي للغرزه ديالي، غنخدم فيها غرزه صافي، وغادي نخلي الغرزه الثانية. يعني كانوا عندي جوج الغرز، دابا عندي غرزه واحدة، وغادي نعاود 1 2 3 4 ديال سلاسل، وغادي نجي لهنا ونخدم غرزه في الفراغ بين السلسلات. الغرزه اللي عندي اصلية نخدم فيها غرزه، ونمشي للثوب في اول ضربه عندي غادي نسد نجمع الخدمة ديالي، والضربه الثانية هي ارتفاع. واخا وندور العمل ونعاود نخدم ها وحده، ها زوج، الثالثة غادي تكون بين سلسلات، ها هي صافي. فبالتالي صافي راه سالينا، بحال قلتي حلينا المثلث، وملي نكونوا تنحلوا مثلث واحد اخر في هذه الجهة تنسدو هذا، هكا تتمشي الخدمة. عاود نفس الحاجة، 1 2 3، عاودوا بلا نشتغل نجيب 3، وهنا الغرزه رقم 4 ياك. وعاود نشد نفس القياس في الثوب، نحاول نشد نفس القياس في الثوب. وهانتوما الامور ديالها كيفاش ماشية، هي الثلاثية ديالنا، يعني ثلاثية بالراندا ما فيهاش نهائيا حتى شي اختلاف نهائيا كليا. شفتوا؟ نزيدو نخدمو هذه اخر وحده، لان نفس الحاجة كتكرر، فحتى اللي ما فهمش مزيان غادي غير ترجعي الفيديو شوية لهذا وتعاودي تتاكدي. 1 2 3 4، نتجاوز اول غرزه، والغرزه اللي من بعدها نخدم فيها غرزه حشو، غرزه حشو الثانية، ونخدم في الثوب. نخدم الضربة الثانية اللي هي ارتفاع،. ندور العمل ونضرب ضريبة بغرزه وحده، 1 2 3 4 ديال السلاسل، ندخل في الفراغ بين السلاسل ونخدم غرزه حشو، غرزه حشو الثانية، ونجمع الخدمة ديالي هنا. واخا الضربة الثانية، معليش اللي هي ارتفاع، وعندي الضربة الأولى والضربة الثانية أو الغرزة الثانية هي، ودائما الغرزة رقم 3 غتكون هنا في الفراغ بين السلاسل. فهذه هي الخدمة البنات، هذه هي طريقة الخدمة، يعني الشكل النهائي راه شفتوه في أول الفيديو. نتمنى أن الخدمة تنال إعجابكم، ونشوفكم إن شاء الله في فيديوهات جديدة، والسلام عليكم.